السلام عليكم احبابي العزاز، معكم شيف ساره وسكان. تخصص تاعي تركي. benim spesiyalitem Türkiye ماكلة yapıyorum. O zaman bugünkü ilk tarifimiz او الوصفه اللي رايحه تكون يلبازı كبابه، اللي هي كباب تاع البيدنجان، اللي هي اسمها كباب تاع البيدنجان. alors ce qu'il nous faut c'est 500 غرام تاع حمرحي بلس انايا درت كيما هكا pour faire le poids باه يبقى البيدنجان تاعي في الماء وما يكحليش. خليت وحده باه on va la faire ensemble وعندنا لهنايا بصله زوج enfin لهنايا عندي بصله كبيره بالماء ديالها، وعندي توم 4 حبات توم بهذا الحجم يعني شويه كبيره، وعندي زوج مغارف طوماط كونسونطري، وندير الزيت النباتي. وعندنا لهنايا لهنايا سوا ديزون راه حار مي جو بونس با. ولهنا عندي زوج حبيبات طماطم وفلفل حلو بنحطهم في سنيوه. بيان سور اون اورا بوزوان سنيوه. الوغ نبداو درك على بركه الله. وبيان سور والبهارات نديرو الكمون والفلفل الكحل والفلفل العكري. الوغ نبداو درك على بركه الله. لهنايا انا ندير فلفل الكحل وندير شويه كمون وانا هنا نستعمل فصاشيه ديريكت. الوغ ونديرو شويه ملح، الملح يعني حسب الذوق، مغرف تاع قهوه. ونديرو اوسي on va faire les oignons bien sûr اللي هما ما نستغناوش عليه، اللي في تركيا كيما قلتها لكم ونعاودها لكم يديروا الماء تاعو يستعملوه. لهنا نستعمل شويه بركه تاع الثوم دونك صافا يتخ 3 سنينات توم، 3 دش sarımsak kullandım. هنايا نص كاس تاع شاي الزيت النباتي ونحرك. بسم الله. حركوه يعني اللي تحب البورت دي غون باه ما تبقاش الريحه في يديها دير، يعني ما كاش اشكال، ولكن انا نحب نحس القوام تاع اللحم مرحي. هنايا البصل ماذا بيكم طرافيوه، مش تقصوه تروحوش تقصوه اون بيتي كوب. فوالا انا اللحم هذا نحطه في فريجيدير باه يحكم روحو، ونرجع لكم الباطلجان يعني للبيدنجان. اولا هنايا جبت صينيه جبت صينيه ونتخلصوا من هذا. لهنا قصيته بالطريقه هذه، دوك نوري لكم كيفاه. بيان سور نحيو لابو، نحيوها. البيدنجان راهي مغسوله يا جماعه يا البنات، البيدنجان راهو مغسول، حتى انه ها شوفوا راهو مبلول. باسكو يا دي انتقادات يقول لك ما غسلتش البيدنجان. دونك فوالا كيفاش رايحين نقصوه. شوفوا معايا مليح، قصوه من الفوق للتحت، من الفوق للتحت، من الفوق للتحت هكذا، منا يعني منا. فوالا هكذا بالطريقه هذه يعني منا، راكم قاعدين تشوفوا من الفوق كاع. والفوق بيان سور راه شاعل على 200 درجه من الفوق والتحت شعلناه. وهنا نقدروا نديرو هكذا ونحطوا اللحم مرحي لهنايا ونحطوه في الصينيه كما نقولوا حنا. الوغ لهنا حطيت اللحم مرحي ديالنا
حطيته الفريجيدير جوست لو طون اللي قصيت لكم هذه، دونك ميم با 5 مينوت. نعاودو نجيبوه. الوغ شوفوا معايا كيفاش، يعني تحكموا، لازم تكون فريمون عندكم لا باسيونس. هند اشكل يا بيرسونس، faut faire la cuisine par amour. فوالا راكم قاعدين تشوفوا هذا في تركيا مشهور، كاين يسموه باطلجان كيبابا، لكن ما يتقصش كيما هكذا، لكن ما يتقصش بالطريقه هذه، يتقص هكذا، قصوه دوائر بخسك، يعني الباذنجان يتقص en forme هكا يولي en demi cercle. مي الباطلجان مي الباذنجان راهو مقصوص en رونديل، مي هو ما تقصش، ستادير هكذا قصوه هكذا. الوغ الباذنجان تاعنا حنايا هاوليك، صدقوني يعني وصفات راني قاعده نديرها لكم بزاف سهله. هكذا والباذنجان من بعد السنيوه تاعنا حنايا نحطو فيها الفلفل الحلو والطماطم وشويه بصل، يعني اختياري برك البصل، الا ما تحبوش تحطوه ما تحطوش. الوغ هذه الباذنجانه الاولى تاعنا حنايا درناها. دونك انا اليوم عندي اون انفيتي، فهي ماشي اون انفيتي، راهي بنت الدار صاحبونتي دالي. دونك فوالا بهذا الشكل، ونديروهم هكذا نستفوها هكذا، ونكملوه هذه الطريقه، نكملوهم كاع ونعاود نرجع لكم. الوغ لهنايا انايا كفاوني غير بوغ 3 بيرسون والبركه. هادوك من بعد نعاود نحشيهم ان شاء الله، نعبيهم. الوغ هنا انا رايحه ندير في تركيا يحطوا هكذا باسكو عندهم هذا، باسكو عندهم الفلفل الحلو، يعني لو بيمون دو، يشي البيبر سيفري بيبر، هذا اسمه سيفري بيبر، يحطوه هكذا يعني باه يطيب معاهم. فوالا بعد كلشي يذوب، كلش رايح يذوب. وهذا تاعنا نروحو نقصو en 8 morceaux. Ce qui sta على كاستم، ce qui برشا. فوالا هادي طماطم نقصوهم 4 هكذا. خليتها هذا على الديكور، هذا خليتها فوالا هكذا، يعني طبق بزاف ساهل بزاف هكذا. حطيت الزيت في اللحم مرحي، حطيت الزيت في اللحم مرحي باه كيما يطيب لنا ما يبقاش ناشف من الداخل. فوالا لهنا عندنا دولو شوط، توجور ندير فلفل كحل، ندير شويه توم، شويه برك ماشي حاجه، بقى يستنى. وهذا كاع زوج باسكو لازم تجي لا صوص حمراء. هادي ونديرو بالزيت بيان سور باه ما يتحرق لنا والو. كاس تاع زيت، راني نخدم لكم بالمقادير. فوالا كاس تاع زيت باه لا سيرفاس اوسي ما تتحرقش. ونحرقو كرشة الرز.
نغطيوه يا يعني نغطيوه بالبابي كويسون ولا الومنيوم ونحطوه في الفور شاعل بيان سور من الفوق للتحت على 200 درجه. و بيان سور il faut suivre la cuisson. راني ندير لكم غير في لي روسيت فاسيل اي كلاسيك يعني من التراث التركي. بيان سور جو في فير ان بو دو سال فوقها. هاي ليكم لا صوص. ونزيد هنا نسيت النعناع. كاين النعناع هذا اللي يتباع في لي سوبرات في الجزائر لهنا مخلط بالثوم. وانا عندي تاع لا تركي وعندي هذا اللي لقيتو دونك في الاسواق الجزائريه يعني اللي متواجدين. نسيت لا مارك ديالو نسيتها والله. انا نشريه من ارديس مي لا مارك سي با ايكري جي اوبليي لا مارك. مي هذا النعناع راهو يتباع في الاسواق الجزائريه في لي سوبرات في لي سوبر مارشي هادوما تاع اونو. نعناع مخلط بالثوم. دونك الثوم ماشي حاجه ماشي كيما راكم تخمو يعني تقولوا حطت الثوم لهنا وزيد حطت ليبيس فيه الثوم. دونك الثوم ماشي باينه ماشي بارز وانما النعناع هو اللي لو غو تاعو بارز. صدقوني غير لو غو تاعو هايل. دونك اون فا افوار دون صوص سيت صوص un peu consistante. Après je vais rajouter de l'eau soit il va دجاج وندير هكا صا يعني كيما تشوفوا طبق ساهل للغايه. وكما قلت لكم ما تنساوش تبارطاجيو لي فيديو ديالي بي فير ان جيم هكذا. انا نحط لهنا باه ما يتحرقوليش لي ليغوم. ومن بعد جو في ديستريبيوي في الصينيه. نزيد الماء في لاصوص ميم. صدقوني يعني البنه هذه كاع رايحين نحتفظوا بها تبقى في السنيوه يعني البنه تاع الخضر كاع رايحه تبقى لهنا يعني ماشنا رايحه نفضروها ولا. صدقوني ان بلا بزاف بنين. تحبوا تاكومبانيوه بالروز بيان سور او تحبوا تاكلوه هكذا. انا كوم جادور لو ري رايحه ندير الروز ناكومبانيه معاه فوالا. يعني pour une famille vous pouvez faire نجمو ديروه باللاداند او بالدجاج ولكن لا روسيت اوفيسيال راهي تقول باللحم مرحي. يعني واللي يحب لا روسيت اوفيسيال ديروا 500 غرام تاع المقدور اللي عندكم. يعني 500 غرام يعني في 500 غرام 250 غرام حم غنمي و 250 غرام حم بقري فوالا. ودركا رايحين نوزعوه نحطوه لهنا فوالا. وهذه ونحطو شويه ثوم. وهذا انا ما نقدرش نطيشو نحطو هكذا بركا اللي يزبلنا البنه هكذا. جيسبر كو لي روسيت تركي عجبوكم. نزيدو الملح نزيدو نسبه صغيره برك باسكو كيما تزيدوا لاصوص ما حطيناش الملح في لاصوص. مام الملح اللي نخدم به ماشي بزاف مالح فوالا. درك نجيب بابي كويسون ولا الومنيوم. فوالا نديرو هادو نخلصو من الماء عن هادو. بروفيت ندير لكم لي فيديو في الكالم خير من يكونوا بناتي لهنا وما تفهموا والو من بعد فوالا. هنا وعلاه درت لو بابي كويسون. لو بابي كويسون راح يحافظ على النكهه وما يخليش البخار هذاك يخرج. ولا درتو بالالومنيوم فريمون رايح لو ليغوم ديالكم يعرق
يعني l'eau de végétation رايح يخرج من الليغوم بزاف. vous allez avoir un légume trop cuit et trop mou. Donc بهذه كيما يطيب كلش نحيو لو بابي كويسون والالومنيوم ونخليو لا سيرفاس هذه ديالو تزيد جوست elle se bronze يعني l'effet bronzé يعني تكون كاراميليزي un peu brune في لا سيرفاس. راكم فاهميني ابري؟ فوالا وفي الفوق تاعو من الفوق لتحت يعني كل وحده. فوالا هاوليكم يلباز كيبابا يعني ما نقدرش نسميها لكم بالجزائريه، وكباب تاع البيضنجان التركي هكذا. وانتم سورفيي لا كويسون تاعو بيان سور تقدروا تطلعوا عليه ونتلاقاو من بعد في صحن التقديم. بيزو à toutes. Voilà, le plat il est prêt à être dégusté avec ma copine Dali. راهي هنايا. Donc je suis en train de préparer le riz parce que il تحبوا vous le dégustez هكذا مع طوماط وفلفل حلو ولا petite sauce هذه. ولا تحبوش تحبوا تاكومبانيوه vous le faites avec du riz carrément, c'est encore plus bon. Je vais vous prendre en photo تشوفوها على الاخر. كما قلت لكم شهية طيبة، ونوبليي با de partager et faire un j'aime sur mes vidéos ونتلاقاو في une autre vidéo ان شاء الله. صحة فطوركم et باي باي. Görüşürüz.